الخير عليكم mesdames et messieurs. اليوم ان شاء الله راح نتلاقى بواحد الانسان وما تعرفوه، انا ما نقدرش نقول لكم شكون، نخليكم انتم découvrir بالك تعرفوه. I'm here to see my friend. Can I go up? راني لحقت l'hôtel، ما على بالوش بلاني جاي، مازال ما على بالوش بلاني جاي. راني لحقت شوف الكاس واش راك؟ ça va شوية ولا bien؟ واش داير هنا؟ يا خو جيت نشوفك يا خو، تعرفني صح. كي وليت حمتي لك. اه يا سلام. راك sérieux خو؟ نيكي بلوور. هيا. ضربونا بعين، c'est bon، laisse tomber. وشنو هذا؟ انا راح فيه خويا، مرسيدس حصلنا فيها ليك خو ليك، ها خليناها لهنا، ها c'est bon. Pire chauffeur تاع دبي خلاها حصله برميله. ماكمش واجدين. اصبر، مازال ما كملش، مازال ما كملش. كي جاتو ليك، كي جاتو صح. باش نفهمكم، هو راه contre، تسمى كاين انا وكاين هو، وشكون راح يربح؟ Bien sûr. انا. انا. زعما راه يقول هو اللي ربح، OK انت اللي ربحت صح. Sûr. دوك حلبوا انا وياك راس راس، راح نديروا على القرعة هذه ونشوفوا شكون اللي يدير اخر. ميرسي. انا اقسم بالله غير انا، اقسم بالله انا يكذب يكذب يكذب. على بالي بليكم قاعد تستناو في new post انا وراؤوف، ماشي حيكون اليوم parce que دوكا راهي 2 تاع الصباح هنا في دبي، راح يكون غدوه ان شاء الله. C'est bon، غدوه ان شاء الله. والله غير نحب ال Picanto تاعك يا اخو، ماني زعك. Bon l'équipe، باش نجيكم من الاخر، اللي فيكم يكونوا في دبي المهم وما شحال خلاص عليه بال Picanto، rent car اورولاين، انا نقول لكم اختكم Picanto. اصبر دقيقة نفيلمي les moustaches تاعك يا اخو، الله يسترك، les moustaches يا حبيبي. دبي parce que متخبي فاهم. واو لا slides. غوتشيزي. Merci. اسطواني. ايوا.